من أحد وأشهر علامات التلاعب النفسي والعقلي إنك تلاقي الشخص اللي قدامك بيشككك في قدرتك على التذكر، ويحسسك إنه يا حرام الفترة الأخيرة بقيت بتنسى كتير قوي. شوف إيه اللي تعبك أو إيه المشاكل اللي أنت بتمر بيها عشان بقيت بتوقع تفاصيل مهمة جدا. الشخص ده كمان هيشككك في قدرتك على رؤية الأشياء ومشاعرك تجاه الأحداث اللي بتحصل، عن طريق إنه يحسسك إن الحاجات اللي أنت شايفها أنت بس اللي بتشوفها، واللي بالحاجات اللي أنت حاسسها أنت بس اللي عشان حساس أوفر فأنت بس اللي حاسسها، إنما كل الناس يا ابني مش حاسة كده أصلا. المشكلة عندك أنت، فأنت تبدأ تحس وتشك في سلامة قدرتك العقلية وإنك أنت اللي مريض نفسيا. كمان من الأساليب الشهيرة جدا سياسة قلب الترابيزة، إنه ياخد كلامك وياخد حديثك ويحوره ويقلب الترابيزة عليك عشان تفضل أنت اللي تعتذر طول الوقت ويلوم عليك بكل الطرق. هتلاقي الشخص ده كمان بيعمل حاجة بقى جديدة جدا وبيتذاكوا فيها المتلاعبين، انه بيعمل عملية اسمها تحويل المناقشة، انه يسيبك تقول كل اللي جواك وتعبر عن كل اللي جواك، وبعد كده يقوم واخد سياق الكلام وحاوده في حتة تانية خالص، موديه في منطقة تانية خالص، فانت تبدأ تتوه او تنسى اصلا او حقك يضيع، او اللي كنت عايز تناقشه بتتوه وتنساه. كمان هتلاقي الشخص ده بيستخدم الانكار والادعاء عن طريق ان هو مثلا بينكر الحاجات اللي هو عملها. لا انا ما عملتش ده، انت اللي بتهيألك. لا انا ما كانش قصدي ده. لا انت اللي مش عارف توصل لي كويس، انت اللي ما عندكش قدرة ان انت تطرح الموضوع بشكل صح، فانا عشان كده ما بفهمكش. فدايما هتلاقيه بينكر وبيدعي. كمان هتلاقي الشخصيات دي بيستخدموا اسلوب مسح الهوية الشخصية، يحسسك ان انت ما بتعرفش تحكم، ما بتعرفش تدير الامور، انت ذوقك مش حلو، لكن طبعا هو اللي ذوقه جميل وتحفة. هو اللي بيعرف يدبر ويحط الفلوس في مكانها، وهو اللي بيعرف يعمل كل حاجة، بس انت ما بتعرفش. فانت تبدأ تشيل هويتك شيئا فشيئا من جواك وتحط هويته هو بالتدريج، عشان بتثق في عقله هو وفي حكمه هو وفي إدارته هو. طبعا الشخص ده في حضوره بتبقى حاسس بمشاعر ارتباك وقلق وتوتر، وبتبقى مش مطمن وحاسس ان انت مش واثق في نفسك. لو كنت حاسس انه بيتمارس عليك التلاعب النفسي او العقلي، فانت محتاج انك تحكم شخص بتثق فيه عشان تبقى رؤيته محايدة، رؤيته تبقى بره رؤيتك ورؤية الشخص اللي قدامك. ومحتاج تعمل عملية تدوين بشكل يومي او بشكل كل ما تقابل الشخص ده او تتعرض لمواقف معاه، للاحداث اللي بتحصل ما بينكم ولمشاعرك تجاه الاحداث دي. ومحتاج تحط حدود واضحة وصريحة مع الشخص ده. ولو كنت حاسس انه فعلا تم عليك التلاعب النفسي والعقلي، فانت محتاج انك تتلقى الدعم من احد الناس المقربين، او انك تستعين بمعالج نفسي لو انت حاسس ان انت مش انت او فاقد بوصلتك النفسية.